السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله معانا عرض جديد، شقة بالروف، تاني شارع من الرئيسي وتالت عمارة من البحر. روف مكون من غرفتين نوم واتنين ريسبشن واتنين حمام. الدور الخامس والسادس بأسانسير. ده المطبخ، مطبخ امريكان على الريسبشن. ده مساحة الريسبشن تحت. روف بمساحة 220 متر، تشطيب الترا سوبر لوكس. روف بموقع مميز جدا بقلب الخدمات. روف مسجل بالجمعية. الروف بعداد كهرباء خاص وعداد مية خاص واخر ايصال كهرباء واخر ايصال مية. يصلح للسكن والمصيف والاستثمار العقاري. ده الريسبشن من زاوية تانية. الريسبشن مساحته كبيرة وتشطيب هاي لوكس. عمارة مكونة من 5 أدوار فقط ويوجد حارس خاص للعمارة. عمارة بناء 2004 ويوجد اتحاد ملاك بالعمارة. ده الشارع، شارع عرضه 12 متر وده فيو البحر من البلكونة. روف يرى البحر بوضوح وتالت عمارة من البحر. مدينة سكنية بنسبة 60%. العنوان اسكندرية، مدينة 6 أكتوبر، شاطئ النخيل العجمي. عمارة بناء وترخيص قوات مسلحة، مدينة تبع جمعية القوات المسلحة. ويوجد بالقرية حاجز أمواج وشاطئ خاص لأعضاء وأمن وبوابات وكافيهات ومطاعم ونوادي وفندق دار الدفاع الجوي وأسواق فتح الله واسم شرطة. ده الحمام الأول، حمام الضيوف، حمام سوبر لوكس. دي صالة التوزيع للغرف. ده الحمام الرئيسي، حمام تشطيبه راقي جدا. الروف بقلب الشارع الرئيسي. ده الريسبشن، ريسبشن مساحته كبيرة يشيل قطعتين. ده المطبخ من الداخل، مطبخ مساحته كبيرة إطلالة على الريسبشن مباشر. ويوجد لدينا شقق وشاليهات وأرواف، مساحات مختلفة وأسعار مختلفة، كاش وتقسيط. دي الغرفة الأولى، غرفة كبيرة تشطيبها تشطيب راقي جدا. ودي الغرفة التانية. روف مسجل بالجمعية، ليس علي أي متأخرات أو مديونيات. استلام فوري في نفس اليوم. ما تنسوش تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا الجرس وتتابعوا عروضنا الجديدة أول بأول على قناتنا على اليوتيوب أو على صفحتنا على الفيسبوك العالمية شاطئ النخيل. ده السلم الداخلي، طلعنا للطابق الثاني. ده الروف فوق، معمول قاعدة وشواية، ممكن يتقفل برجلة خشب أو برجلة حديد. قاعدة جميلة. الروف يصلح للإقامة ولا السكن، بقلب الخدمات وتاني شارع من الرئيسي. روف بسعر مغري جدا، سعر الروف 495,000 قابل للتفاوض. وانتظرونا إن شاء الله في عروض أخرى. كان معكم محمد سعد وشكرا.